بيكم في الفيديو الأول من سلسلتنا عن الذكاء الاصطناعي. النهاردة هنتكلم عن خطوة مهمة جدا في أي مشروع ذكاء اصطناعي، وهي الداتا preparation. إن شاء الله النهاردة هنتكلم على Introduction to Data Preparation, Data Preparation Basics, Data Transformation with Pandas, Data Visualization with Matplotlib. أول حاجة خلينا نتكلم في نقطة Introduction to Data Preparation. إيه الهدف أصلا من الداتا preparation؟ الداتا بريبريشن بتاعتنا هي العملية ان انا بحول الرو داتا بتاعتي ل structured and clean format. طب ليه؟ عشان اعرف analyze it. يعني مثلا سوبر ماركت كبير عنده الكاستمرز بتوعه، عنده مجموعة من الرو داتا وهي المبيعات بتاعتهم، ولكن الداتا دي فيها بعض المشاكل، زي مثلا ان فيها حاجات missing، فيها حاجات غلط، فيها حاجات duplicates. دي كلها مشاكل موجودة في الداتا بتاعتنا. فانا كوني ان انا اظبط الحاجات دي، فانا بحول الرو داتا لكلين اند structured فورمات. طب ليه ده بيفيدني؟ ده بيفيدني ان انا اقدر احلل البيانات دي وبالتالي اطلع منها بمعلومات او انسايتس تقدر تفيد البيزنس بتاعي، او امرنها AI موديل على الداتا دي. وده ينقلنا للنقطة اللي بعدها، وهو ان حتى اقوى الالجوريزمز او the most advanced algorithms متمرنة على داتا مش معمولها proper preparation مش هتطلع لنا results كويسة. فده يعرفنا أهمية خطوة الداتا preparation. الحاجة التالتة إنه فكرة إن أنا ببقى مضامن البيانات اللي الموديل بتاعي متمرن عليها، ده بيخليني قادر اعتماد كويس جدا على الريزلتس اللي طالعة من الموديل بتاعي ده. والعكس صحيح، لو أنا الموديل بتاعي متمرن على داتا مش معمولها داتا بريبريشن، الداتا بتاعتي دي فيها حاجات، فيها مشاكل، فيها اوتلايرز، فيها missing values، انا ما اقدرش اعتمد اعتماد كويس على النواتج اللي طالعه من الموديل بتاعي. فده فكرته انه انا يعرفني اهميه الداتا بريبريشن في اي ماشين ليرنينج بروجكت. طيب ايه الستبس بتاعتي في الداتا بريبريشن؟ عندنا اشهر 3 ستبس، وهي الداتا كليننج، الداتا ترانسفورميشن، والفيتشر انجينيرنج. خلينا نمسكهم واحده واحده ونشوفهم مع بعض. الداتا كليننج فكرتها ان انا بعرف الحاجات الميسنج واعرف اتعامل معاها، مش فكره ان انا بس اعرفها، لا، ان انا اقدر اتعامل معاها ازاي. فده فكره الداتا كليننج. خلينا نشوف مثال كده، ان انا مثلا عندي هنا missing values هنا وهنا وهنا وهنا. دول مثلا بتحصل امتى؟ ممكن مثلا اليوزر يكون معرفش يملاهم، الداتا اللي لقوها ما لقوش كابن نمبر، دي مثلا لو هناخد مثال تايتانيك. دي حاجات بتوصلنا لنقطة انه الداتا بتاعتنا فيها missing values. طيب ازاي نعرف نتعامل مع حاجة زي كده؟ هناخد ان شاء الله examples في الفيديوز اللي جاية نعرف ازاي نتعامل معاهم. تاني حاجة وهي removing unnecessary duplicates. ساعات اليوزر مثلا او الناس اللي بتملى الحاجات، لو نفترض ان الحاجات دي عندي ريسيت مثلا هارد كوبي عايزة احملهم على السيستم، ففي ساعات بالغلط بنحط دوبليكيت من الحاجة. يعني هنا مثلا المثال ده ان انا عندي الحاجة متكررة مرتين، فده معناه ان انا عندي دوبليكتس. انا قبل ما ادي الداتا بتاعتي دي للموديل لازم اكون شايل الدوبليكتس منها. تالت حاجة وهو عندي inaccuracies في الداتا بتاعتي، فانا لازم اصلح الايرورز دي. يعني مثال زي ده مثلا التاريخ مكتوب غلط، فانا لازم ابقى عارف ازاي اصلح حاجة زي كده واقدر اكتشفها اصلا من البداية. فدي عملية الداتا كليننج. الخطوة اللي بعدها وهي الداتا ترانسفورميشن. الداتا ترانسفورميشن دي فيها ستابس كتيرة، بس أشهرهم هنتكلم عنهم اللي هم أول 3، وهو إن أنا أبقى أول حاجة أنورماليز النيوميريكال فاليوز بتاعتي. في بعض من الماشين ليرنينج algorithms بتبقى sensitive جدا لرنجات الفيتشرز اللي عندي، فأنا لو عندي رنجات متفاوتة ما بين الفيتشرز بتاعتي لازم أعمل لهم كلهم نورماليزيشن عشان يبقوا كلهم في نفس الرينج، وبالتالي الموديل بتاعي مش هيتأثر بواحد أكتر من التاني. فده بيحسن لي الكومبارابيلتي بتاعت الموديل بتاعي مقارنة بالفيتشرز. فده عملية النورماليزنج نيوميريكال، فأنا كده خدت فيتشرز وحولتهم لديفرنت سكيل. تاني حاجة وهي encoding الكاتيجوريكال variables. طيب يعني ايه encoding الكاتيجوريكال variables؟ encoding categorical variables دي معناها ان انا الحاجة بتاعتي لما تبقى مثلا object data type او string data type، انا ما ينفعش الموديل بتاعي يتمرن عليها او الكمبيوتر عامة ان هو يفهمها، فلازم احولها لنيوميريكال representation عشان يسهل تحليلها. فدي تاني ستيب بنعملها. تالت ستيب دي وبنستخدمها عامة ان احنا نقدر نعمل summarization للداتا اللي عندنا، وهي اسمها aggregating الداتا. دي انا باخد الداتا بتاعتي
واعمل لها summary عن طريق ان انا بحولها للمين والمود والميديان واطلع منها analysis اقدر افهم بيها الداتا. فانا كده عملت الداتا transformation باستخدام ال 3 steps دول، وفي اكتر منهم كمان زي مثلا الداتا discretization، الداتا generalization، كمان الداتا smoothing. اخر حاجه هنتكلم عنها وهي الفيتشر انجينيرنج. الفيتشر انجينيرنج زي ما احنا شايفين كده في الصوره، عندي الرو داتا بنيجي نعمل عليها شويه فيتشر انجينيرنج تطلع لنا نيو فيتشرز ونحطها للموديل بتاعنا. الفكره ان احنا بنعمل نيو فيتشرز من الداتا اللي اوريدي عندنا. طيب ليه ده كويس؟ الفكره ان انا بدل ما الموديل بتاعي كان بيتمرن على تو فيتشرز، طب ليه ما طلعش فيتشر اقوى من الاثنين دول ويبقى حسنت او عملت enhancing على البريدكتيف باور بتاعه الموديل بتاعي. طب ناخد مثال عشان افهم. مثلا خلينا ناخد المثال ده، وهو ان انا عندي فيتشر اسمه الايتم كوست وفيتشر التاني اسمه الكوانتيتي. يعني مثلا المنتج الفلاني اشتريته 3 مرات وسعره كذا. طيب ليه ما اضربش الاتنين دول في بعض واطلع التوتال سبيندنج فبقى فيتشر اقوى، وبقى ممكن يبقى افضل بالنسبه للبريدكتيف موديل بتاعي عن التو فيتشرز اللي كانوا اوريدي موجودين. طيب عشان اعمل كده محتاجه استخدم libraries وتولز تساعدني في حاجات زي كده. فاشهرهم هما البانداز، الماتبلوتلib، السيبورن والنمباي. البانداز هي library بتساعدني في ان انا اقدر امانيبيليت واعمل اناليسيز على الداتا بتاعتي. فكرتها ان انا بعمل لها importing وابدا اشتغل على الداتا فريم بتاعتي باستخدام التول دي او اللايبرري دي. تاني حاجه وهي الماتبلوتلib. الماتبلوتلib دي بتساعدني في ان هي تعرفني الفيجواليزيشن بتاع الداتا، اقدر ابين الداتا دي عن طريق شويه رسومات تسهل عليا تحليلهم، وبالتالي اقدر احدد فعلا الداتا بتاعتي دي هل هي مظبوطه، هل فيها outliers، هل هي فيها bright skewed، يعني وامثله كتير. تاني حاجه وهي السيبورن. السيبورن دي فكرتها ان انا بعمل برضو visualization ولكن advanced statistical visualization عن الماتبلوتلib، وهي اصلا مبنيه على الماتبلوتلib. اخر حاجه وهي النمباي. النمباي دي هي بتستخدم على النيوميريكال كومبيوتنج، وبقدر اعمل حاجات ليها علاقه بالماثيماتكس باستخدام اللايبرري دي، وبعرف اتعامل على المالتيبل دايمنشنال اريز والماتريسيز، انها بتاخد الاريز دي والماتريسيز تقدر تعمل عليهم شويه نيوميريكال كومبيوتنج تساعدني ان انا برضو اقدر اطلع منها شويه اناليسيس. دول كده التولز اللي احنا هنستخدمهم ان شاء الله في السيريز بتاعنا، وان شاء الله هنمسك واحد واحد ونبدا نطبق عليه. اشوفكم الفيديو اللي جاي.